أكثر من 3000 شخص اجتازوا الحدود الصربية هذا الأسبوع. ايش بوجهك؟ الصور لامريكا؟ اي لامريكا. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans. احنا والمنظمة اختارنا ديترويت. قولي له ابوك مو خوش ادمي، قولي له ابوك عافك. لك جواز يخلي الناس كلها تحترمه، كل هذا تريد تحرم ولدك من عنده ليش؟ الله اكبر. المكان اللي بيه الحق يصير باطل والباطل يصير حق ما ابقى بيه. اي تخبلت، ما اريد اظل مقابله هاي الحصين. اللي ما شبط احنا ولد اليوم. من هذا زواج وهالوقت؟ انت مو ظلمتها؟ نشوف النسوان الصدق ايش راح تسوي. الصور لامريكا؟ حد ضياء سامي مو؟ على جميع المسافرين. لا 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 لا، تفضل يا استاذ، انا راح اشوفك الزلم الصدق شو تسوي. استعدادا للإقلاع.